صباح الخير، عاملين ايه؟ تعالوا اوريكم النهارده هعمل كوسه مصريه بنفس الطريقه اللي كنت بعمل بيها وانا في مصر. بقالي 15 سنه اهي. قطعناهم كويس ودلوقتي هنشتغل. مفيش اي سمنه، مفيش اي زيت، مفيش اي شيء. رشه فلفل اسود، مش هنقلب، مش هنعمل اي شيء تاني. هنغطي وهنسيبها شويه. البصل، قطعت بصله وفصين 2 بس توم، وكام واحده طماطم قطعتها برضو، وده فلفل. طبعا ده بيودي الطبخه بتاعتي. حط على طول البصل مع الثوم مع الطماطم مع الفلفل كله مع بعضيه، وبنسيب بقى ايه اللحمه تاخد راحتها مع شايفين شكل اللحمه كده دلوقتي اتسبكت شويه في البصل مع الثوم مع الفلفل. ده نوع عصير الطماطم اللي انا بستخدمه وبيبقى لونه حلو خالص. ادي العصير، بضيف العصير وبعدين بنشوف لو محتاج تاني بنحط له. بس دلوقتي حاليا اهو انا حطيت العصير بتاع الطماطم. شايفين اللحمه بقى شكلها ايه؟ استوت، سبكت. انا كل شويه ببص عليها. شايفين اللحمه خلاص. ودي هنا بضيف الملح لان اولموست استوي، واديها تقليبه حلوه كده. شايفين؟ وده طبق السلطه اللي احنا عملناه مع الكوسه. هضيف لها شويه ليمون، وبعدين هحط لها كمان خل تفاح، شويه ملح مش كتير، وبعدين بنقلب ده البصل، طماطم، خيار، ودي كمان البقدونس. وفي الاخر حطينا الكوسه باللحمه. ده الطبق بتاع الاطفال. شايفين اللحمه؟ شايفين؟ مش مستحمله خالص، مستويه خالص. شايفين هنا؟